سلام سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جيتكم هذه سخانه ميني موسكوتشو لافراحكم. غدوه ان شاء الله يفيشيو ال BEM، تقدروا تجربوا هذه الوصفة تحطوها مع les jus. وصفه تستحق التجربة بجوج حبات بيض وانتي خدمتي 20 حبه تاع les mini موسكوتشو. نتمنى لكل واحد جوز الباك غدوه ان شاء الله ينجح، ان شاء الله ينجحوا كامل. اللي رسبوا ان شاء الله العام الجاي يعاودوه normal، ما فيها والو. نجو للوصفه تاعنا. هنايا جوج حبات بيض، حبيتو تخدموا 40 حبه ديروا 4 حبات بيض وضعفوا المقادير الاخرين. انا هنايا خرجوا لي 20 حبه. ديروا جوج حبات بيض، تقريبا نص كاس تاع سكر عادي، نص كاس تاع حليب، فوق نص شوية برك تاع الزيت، sachet تاع خميره الحلوى، على راس المغرف شوية بيكربونات، مع عطر تاع الليمون وكاس فرينه. وصفه بمقادير جد مضبوطه، ما عندك ما تزيدي ما تنقصي. هنايا لازم ال batteur، ويكونوا ثاني المقادير يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. هنا بال batteur باش نخلطوا مليح. انا درت حبات بيض مع قرصة تاع الملح، مغرفه تاع la vanille، وزيد نص كاس تاع السكر. هنايا قلت لكم الكمية هذه قطعت لي 20 حبه، malgré les moules تاعي ما همش كبار بزاف، صغار برك. انا عندي les moules تاع لي بابا، نتوما عندكم هذوك les moules تاع الكعيكات هذوك، بصح ما يجوش كبار بزاف، صغار شوية هكذاك باش تجيكم ميني موسكوتشو خير، ما تجيكمش كبيرة، puisque اللي يشد الحبة تاعو ياكلها، مش مليحة الخساره. نخلطو بال batteur، من بعد نزيدو الحليب، ما نزيدوش الزيت حتى نديرو الحليب قبل. الحليب يعاوننا باش السكر تاعنا يذوب، parce que رانا دايرين البيض غير جوج حبات. الزيت قلت لكم فوق النص شوية برك. الزيت نديروه هكا غير بشوية ونكمل نخلط بال batteur حتى تحصلوا على خليط رغوي، والسكر تاعنا يذوب لنا والزيت تاعنا تتخلط كامل مع المقادير الاخرين. اللي وصلت لهنا ما تنسيش بيك ال j'aime وال commentaire فضلا وليس امرا. ولا غير واحد السخانه تشعلي ال four كارثه، الله المستعان، والله الله المستعان. نخلط هنا بال batteur، قلت لكم جد مقادير مضبوطة، ما تنقصوا ما تزيدوا، parce que تنقصوا ingrédient ولا تزيدوا ingrédient تقولوا بلي خسرتكم الوصفة، ماشي وصفه ناجحة. هنا نحي ال batteur خلاص، نجيبو غير ال fouet ولا spatula، كل وحده واش عندها. نزيد كاس تاع فرينه، انا الفرينة تاعي راهي مغربله من قبل، مع sachet تاع خميره الحلوى الوزن تاعها 10 غرامات، على راس المغرف بيكربونات. بيكربونات تمدلنا المسكوتشو تاعنا خفه. هنايا نقدر نقول لكم ضرورية في الوصفة هذه، نتوما اذا ما عندكمش معليش تقدروا تعوضوها بملعقة تاع خل، بصح بيكربونات خير في الوصفة هذه. على راس المغرف، يعني تلقاي تباع بالميزان دوكا بيكربونات، تقدروا تشرو قيس 10,000 قيس 20,000، وانتوما كي تحبوا تستخدموها في كاش وصفه تلقاوها كي الحسنة. مع الاخر نزيدو عطر تاع الليمون. عطر تاع الليمون ماشي ضروري، تقدروا هنايا اذا ما عندكمش عطر تاع الليمون تقدروا ديروا مبشور تاع الليمون مع الاول. انا درت هنا البيكربونات على راس المغرف، ماشي بزاف. انا عطر الليمون هذا تاعي هذا الابيض هذاك، ماشي هذاك الاصفر، حبيت لي يمدلي الرائحة، مانيش حابة يمدلي اللون. bien sûr نطيبوهم عادي، نشعلو ال four تاعنا مسخن. les moules تاعكم نتوما اذا شفتوهم يلصقوا تاوعي يلصقوا شوية، malgré دهنتهم بالزيت بشوية فرينه، واذا كاين حبات لصقوا لي. انا عندي غير 7 برك les moules، درت لهم شوية الزيت والفرينه. نتوما اذا شفتوا les moules تاعكم يلصقوا دهنوهم مليح مليح. ما نعمروش مليح ال moule تاعنا، نعمرو غير شوية برك، puisque فيهم راه sachet تاع خميره الحلوى وفيهم على راس المغرف تاني بيكربونات، راح يطلعوا لكم. راهم عمرو غير النص تاع النص برك عمرو. تحبوا تخدموا ب la poche خدموا ب la poche، راني نخدم ب la louche هذه. ما نعمروهمش قلت لكم مليح. de préférence واحد عنده يكون les moules هكا واحد 20 15 هكذا خير. انا شغل خاش كنت نطفي بعدين نعاود نشعل. انا زوج حبات هذوك لصقوا ليها من les mini موسكوتشو تاعنا، جاونا خفاف ما شاء الله وطريين. هنا التزيين يولي لكم، انا حبيت ندير تزيين بسيط puisque درت لهم الدار، درت لهم شوية سكر glacé بعد ما بردوا لنا شوية، وزدت لهم شوية la confiture. نتوما اذا حبيتو ديروا كاش حفلة ولا كاش يعني باش anniversaire ولا عندكم شوكولا ديروا لهم زيكزاك تاع شوكولا، ديروا لهم مثلا، المهم التزيين يولي لكم. انا درت لهم تزيين بسيط هكذاك خرجوا شابين. انا جبت la confiture تاعي زدت لها شوية l'arôme تاع les fraises. قلت لكم نتوما اذا درتوهم زعما l'anniversaire ولا كاش حفلة تقدروا ديروهم زيكزاك تاع الشوكولا كيما حبيتو، bien sûr chocolat à tartiner، goût pistache، goût vanille، يعني واش حبيتو ديرو. surtout الا كان عندكم les moules على ضربه طيبوهم على ضربه وديروا لهم تزيين يعني على ضربه. اللي وصلت لهنا ما تنسانيش بهذاك ال j'aime وال commentaire فضلا وليس امرا، بارطاجيو القناة مع الاحباب مع العائله. قلت لكم هادو les mini cakes يتقدموا مع قهوة حليب مع les jus هكا خير، حاجة صغيرة خير باش كي يفتح الحبة تاعو ياكلها. هام لي هادو الحبات الاولين، الاخرين مازالوا يطيبوا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرى. دوك نقطع معكم حبيبه. شوفوا الموس يجوز وحده، جاو خفاف. يعني قلت لكم مقادير جد مضبوطه، ما تنقصوا ما تزيدوا. نقول لكم البنات bye bye، الى الملتقى ان شاء الله.